يا أهلا بيكم. مشروب الكاكاو كلنا بنحبه، والشوكولاتة كل الناس بتحبها بلا استثناء. يعني أنا لا أعلم أحد ما بيحبش ياكل الشوكولاتة، ولا حد ما بيحبش يشرب الكاكاو. تعالوا بينا نروح رحلة إلى جامعة بنسلفانيا في أمريكا، وبالتحديد عند بروفيسور اسمه جوشوا لامبرت ومجموعته البحثية اللي متخصصين في أبحاث اللي بتتعمل على الكاكاو وفوائده. وهنتفاجئ النهاردة بفوائد رهيبة جدا أنا نفسي ما كنتش أعرفها عن الكاكاو، وده بتحمسنا كلنا إن احنا نشرب الكاكاو، وهنشوف إزاي نشرب الكاكاو ونستعمل الشوكولاتة في الحلقة الجميلة الخفيفة دي. ولكن بعد الفاصل فابقوا معنا. اهلا بيكم مرة تانية. جوشوا لامبرت بيقول ايه على الكاكاو؟ بيقول ان هم لاحظوا في مجموعة البحثية ان شرب الكاكاو واكل الشوكولاتة عند ناس كتير جدا بيقلل احتمال حدوث او الاصابة عندهم بمرض السكر والاصابة بامراض القلب. على الرغم من ان الشوكولاتة دايما فيها سكر وما فيها حاجات يعني سكريات وكده، إلا إن لقوا إنها بتقلل وبتمنع حدوث السكر من النوع الثاني طبعا. ولكن يعني قالوا طيب اما نشوفها بقى يعني هتعمل ايه في موضوع الكبد الدهني. فلأن موضوع الكبد الدهني ده بيهم ناس كتير جدا، وده بينتج عن السمنة والتخن. وانتوا عارفين ان في أمريكا فقط حوالي 40% من السكان الامريكان تخان جدا، اوبيس، تخان. وطبعا في بلادنا العربية برضو النسبة متقاربة من كده، برغم ان عاداتنا الغذائية افضل منهم الا ان ممارستنا للرياضة اقل. فبيحصل برضو عندنا في ان السمنة والتخن بتزيد وتصل الى ارقام تكاد تكون 50% من تعداد السكان. طيب السمنة والتخن دي هتعمل ايه؟ السمنة والتخن دي بتأدي من ضمن البلاوي اللي بتأديها، بلاوي كتيرة بتأدي للسكر والضغط وامراض كتيرة جدا، لكن من ضمنه من اهم الحاجات اللي بتعملها حاجة اسمها الكبد الدهني. الكبد الدهني يعني دهون زيادة في الكبد، تمام؟ دهون زيادة في الكبد، ودي بتيجي عند بعض الناس اللي هم بيشربوا الكحول، ودي طبعا مش عندنا، لكن بتيجي عند الناس كتيرة جدا بسبب التخن. الدهون بتترسب في الكبد، ودي بتضر خلايا الكبد ويجب التخلص منها، لان لو ما تخلصتش من الدهون اللي في الكبد ممكن تعمل التهابات في الكبد، التهابات شديدة جدا في خلايا الكبد. التهابات في خلايا الكبد تؤدي الى موت خلايا الكبد وتليف خلايا الكبد. نبص نلاقي المريض بعد شوية من الكبد الدهني كبده كبر، وبعد كده يحصل التهاب في الكبد، بص نلاقي عنده تليف في الكبد. تليف في الكبد يبدأ الكبد يفقد وظائفه، ثم بعد كده لا قدر الله يؤدي في الآخر إلى سرطان في الكبد والعياذ بالله. فالسرطان في الكبد طبعا خلاص بقى، يعني عملية زراعة الكبد دلوقتي يعني نسبة نجاحها مش عالية ومخاطرها يعني كبيرة جدا، والموضوع يعني ما يستحقش، والموضوع كله بيجي في الأول من شوية دهون على الكبد. فيروح المريض للدكتور يقول له انت عندك دهون على الكبد لازم تخس، انت عندك دهون على الكبد لازم تعمل ايه؟ ما تاخد الادويه دي، خد ده وخد ده وخد ده. فالراجل جوشوا لامبرت قال لك طيب انا متخصص في الابحاث اللي على الكاكاو، ودايما جوشوا لامبرت بيقول انا شغلي ان انا استعمل الكاكاو في الابحاث بتاعتي بنفس التركيز اللي ممكن الانسان ياخده. يعني ما اجيش مثلا اقيس تركيز الكاكاو لما الواحد ياخد 50 كوبايه في اليوم، لا، انا عاوزه من 3 كوبايات ل5 كوبايات في اليوم. التركيز ده اشوفه بيعمل ايه في الانسان. فهو شافه قبل كده ولقاه بيقلل احتمالات حدوث السكر وبيقلل مشاكل القلب والكلام ده. فجاء قال لك طب ما اشوف بقى الموضوع ده تأثيره ايه على الكبد الدهني. وطبعا انتوا عارفين في امريكا وفي دولنا كلها وفي العالم ممنوع التجريب الاول على الانسان، حتى لو كان كاكاو، حتى لو كان كاكاو، حتى لو كانت شوكولاته، حتى لو كانت شوكولاته. ما ينفعش تعمل ابحاث وتنشرها وتكون مجربها على الانسان، لازم تجرب على حيوانات تجارب بنفس التركيزات اللي الانسان بياخدها، وطبعا اللي بيمشي على ده بيمشي على ده. فجابوا بقى مجموعه فئران واكلوها، فضلوا ياكلوها دهون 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 دهون، يعني حاجه كده لما بقت ضخمه تخينه
وبقى كبدها ما تخن، عنده دهون كتيره، والطحال تضخم. تمام. كل ده بتاثير الدهون، بقى عندهم كبد دهن. فبدا بقى يحط لهم الكاكاو في الاكل، يخلط الاكل بالكاكاو. تمام، بنسبه معينه تشابه النسبه اللي ممكن ياخدها الانسان لو شرب كوبايتين 3 أو 4 يعني اقصى حاجه 5 كوبايات في اليوم، تشابه التركيز ده. وبدا يديهم الكلام ده لمده شهرين الكاكاو مع الاكل. بص لقى ان الناس اللي طبعا بيقسموا الفئران لمجموعتين، مجموعه يدوها كاكاو ومجموعه ما يدوهاش حاجه، يدوها الاكل الدهني اللي يتخن بس. بصوا لقوا ان المجموعه اللي بتاخد الكاكاو مع الاكل ده نسبه التخن عندها قلت. تمام، قلت الربع، ما بيتخنوش بسرعه مهما واخدين نفس الاكل وتخنهم اقل، بيتخنوا ببطء جدا. الكبد عندهم نسبه دهون الكبد قلت كتير جدا، ونسبة الاجهاد التأكسد اللي هي عمليات الأكسدة اللي بتبوظ خلايا الكبد قلت بنسبة رهيبة جدا، حوالي 75% عملية التأكسد والبهدلة اللي بتحصل في الكبد قلت. وكمان لقى ان الطحال بتاعهم اصغر من الطحال بتاعت المجموعة اللي ما بتاخدش كاكاو. طب يعني ايه الطحال لما يكون ما تضخمش؟ الطحال ده معناه لو فيه التهابات في الجسم بيتضخم، فيكونوا ما يتضخمش كده معناه ان الالتهابات في الجسم عندهم ما فيش، قليله. تمام. فالكاكاو مفيد جدا لموضوع الكبد الدهني لو الانسان مشى عليه. طبعا ممكن يروح لدكتور وياخد الادويه وكل تمام التمام، لكن الانسان يمشي عليه بعد الاكل على طول، يشرب له كوبايه كاكاو. تمام، ديت مع الوقت هتقلل له الكبد الدهني. طيب لامبرت بقى بيقول ايه؟ جوشوا لامبرت بينصح ايه؟ هو شغال على الكاكاو ده بقاله يعني سنين طويله جدا، انا شفت ابحاثه، بينشر كل ابحاثه من سنين على الكاكاو. بينصح بايه؟ من خلال تجربه حياته كلها اللي شغاله على الكاكاو ده. بيقول يا جماعه ارجوكم استبدلوا الكاكاو ببعض الاغذيه عندكم. يعني ايه؟ يعني انت رايح الشغل، بدل ما تاخد معاك بسكوت ومش عارف ايه او يعني فطاير مثلا تقول دي سناكس في وسط الشغل عشان تصبرني على بال ما اروح، لا، خد معاك قطعتين شوكولاته. بدل ما تشرب كوبايه معرفش ايه عصير او تاخد معاك عصير مليان سكر ومش عارف ايه، لا، اشرب كوبايه كاكاو. وطبعا ما تحطش على الكاكاو السكر العادي لان ده هيبوظ الدنيا، السكر العادي هيتخن. حط عليه سكر ستيفيا او اي سكر بيحلي للتحليه، ولكن اللي هو السكريات بتاعت التحليه دي، سكرالوز او اي حاجه دايت سويتس والحاجات دي. فهو بينصح بيقول يا جماعه بدل السناكس اللي انتوا بتاخدوها ديت معاكم الشغل او اثناء النهار او بين الوجبات، خدوا معاكم الشوكولاته، او خدوا معاكم او اشربوا كوبايتين 3 كاكاو في اليوم، وخلوا ده نظام روتيني عندكم امشوا عليه على طول. ده هيحميكم من موضوع الكبد الدهني، زائد الفوائد اللي هو قالها بكده. البحث ده لسه من 6 ايام بس، زائد الفوائد اللي قبل كده ان هو موضوع حدوث السكر، وطبعا ده مرض يعني خطير، هيقل. امراض القلب عندكم بتقل. فده طبعا حاجات كلها مفيده، من مشروب يعني غايه في الجمال والناس كلها بتحبه ما عدا انا، يعني يمكن ما بحبوش قوي. بس طبعا بعد الحلقه دي هشربه كتير جدا. والشوكولاته طبعا يعني انا ما شفتش حد ما بيحبش الشوكولاته حتى الان، لان نسبه الكاكاو في الشوكولاته عاليه جدا. فيعني الراجل ده بينصح الناس باستخدام الكاكاو والشوكولاته في الاكل كتير جدا، ونستبدلهم بحاجات تانية بتتخن وحاجات تانية بتضر الصحه. الكاكاو مليان بالحديد، في نسبة حديد كبيرة جدا، وطبعا الحديد ده مفيد للناس اللي عندهم أنيميا. وفي نسبة ألياف، فطبعا ده الألياف دي بتنشط الجهاز الهضمي وبتزود الحركة بتاعته. ومليان مواد مضادة للأكسدة بيسموها أنتي أوكسيدنت فينولز، او يعني مواد فينوليه مضاده للاكسده، ودي طبعا بتخدم الجسم كله وبتخدم خلايا الجسم كله، و يعني وبخصوصا الكبد. طبعا هو عمل بقى في حاجات دقيقة يعني من الجزء ده هنا، ممكن اللي عاوز يسمع حاجات الدقيقة ان هو يعني كمان لقى ان الميتوكوندريا بتاعة خلايا الكبد بتنشط وبيزيد عددها وشغلها بيتحسن، وبالتالي هي بتقدر تشغل الكبد كويس وترجع الكبد الى حالته الطبيعية. ده يعني كلام كده جميل، بحث جميل وبحث ظريف عن الكاكاو. بينصحنا فيه جوشوا لامبرت بتناول الكاكاو وتناول الشوكولاتة
وإلى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.